الضربة يبدل عليها pare-chocs كامل. وهذه حتى هي في الغربة يقول لك نبدلوا les ailes كامل. اليد العاملة ديال ولاد بلادي قال لك هنا كلشي كندريسيوه، نصوبوه، نصبغوه، يرجع كيف ما كان. فهمني، راني درت مع السيدة بعدا، غادي نوريكم الكراج وغنشارك معكم كاع التفاصيل. السيارة فيها 4 ايام ديال les travaux، يعني ان شاء الله منين نحطها ليه 4 ايام نهزها. مرة غير فيكسيت معاه، جيت directement باش نشوف خويا عبد الكريم ميكانيكو باش يكونفيرمي حتى هو المشكل ديال l'ABS. من l'ABS اخي عبد الكريم، الفاميليا قال لك théoriquement راه l'ABS، ولكن باش غادي نكونفيرميو، vu que هاد السيارة هادي غادي ندير لها دابا diagnostic باش غادي نعرفوا اصلا حتى l'état des capteurs. في نفس الوقت راه les boîtiers ABS فاميليا، راه بالخبرة ديالي راه تقدر تركب الاول وطيح فيه défaillant، تركب الثاني، surtout الا كان des pièces كيف كيتسمى، يعني les pièces d'occasion. يعني هاد المسالة انا معول عليها، الا ركبنا الاول غادي نشوفوا كيفاش غادي يخرج. كاين اول حاجة دابا يلا نمشيو l'électricien باش يركب ليها la valise فاميليا، يعني الفاغا فاميليا. هو واحد البلاصة غادي تبرونشا منها واحد ال prise هنا، غادي تبان له من بعد في الكمبيوتر فين كاين العطب. السلام عليكم خويا جوهر، كي درتي مع الصحه؟ لاباس عليك؟ تيجاني لا عقلت عليه، يبان لي ال like ديالك. كي درتي مع الصحه؟ لاباس عليك؟ اول فران ديال الصباغه دخل للريف هنا هو هذا، اول فران. اغلبية في هذه المنطقة غيكونوا يعرفوا الكراج ديال هاد الفاميليا ديالي. مشيت حتى للناظور وقضيت شي غرض ورجعت. مع الاسف من ال diagnostic ما كيبان لنا والو في ال départ. Régime moteur، température. Tension batterie. شوفوا، ربما غير كنزيدو كيطلع la charge بزاف وكتهبل كلشي. ما حضيتيش معاك في هاد ال défaut هذا ديال الدينامو يحمق بنادم. لبنا لقينا البطارية ما كتولدش اكثر من 14.4.5 فولت ال maximum، يعني ما كتقيسش ديك 15 فولت. باش نحيد حتى هاد la probabilité، دابا راه غادي معاه دقه دقه باش نعرفوا اصلا منين جاي المشكل. حتى ال tension ديال ال batterie تقدر تبروفوكي هاد l'anomalie، surtout كيف كنقول لك البوره د l'ABS ماشي. علاش بقات لينا واحد المساله؟ هي نقلبوا الكابتورات manuellement واحد واحد، لحقاش راه غير كنتحركوا بالسياره. تخيل معنا، نوريك باش ديك الساعة اللي كان شي واحد فيكم فاميلي يفهم هاد المسالة هادي يتشاركها معنا. دابا كنبرونشي ال VAG، ملي كتبرونشي ال VAG كدير غير premier، كتكون غادي premier، كيبان لك ال statistiques، يعني العبار ديال هذاك les capteurs كيف شفتيها في l'ordinateur. ولكن غير كندير deuxième كيحبس، صافي، كيقول لك بحال السيارة راه مديبرونشي، يعني بحال ال VAG راه مديبرونشي. اللي خلى تريسيستي، يعني تريسين، خويا جوهر يقول على انه غادي نقلبوا les capteurs manuellement، يعني غادي يقلبهم رويضه برويضه. نمشي نقضي واحد ال service نعاود نرجع عنده. المهم غادي نمشي دابا نهز الوالدة باش نمشي نجيب واحد ال service من المارجن، حتى هو غادي نبريكولي في الدار. واحد المسالة قالوا لي فاميلي، واش انت هابط دير ال vacances ولا هابط اصلا تضرب البريكولات ولا هابط تضرب تماره ولا هذا؟ فاميلي، نقول لكم واحد الحاجة باش نختصر عليك، انا جاي ندير الزيارة الوطنيه، ولكن اول حاجة الزيارة الوالديه، فهمتي؟ ومن جهة اخرى انا الوالدين ديالي يا فاميليا ماشي غير التضحية يا فاميليا. نقدر نلخص لك بواحد المثال. شتي الا كنت انا في الحافة بحال هكا ويقول لي با نقز بلا ما تشوف قدامك، والله حتى نقز على راسي. انا على والدي ندير عليهم اي حاجه. من جهة اخرى الوالد ديالي ما بغيتش نشوفه في بحال هاد المواقف، على انه كيتسنى وعلى انه غيدير. المهم يعني هذه راه كنسميها انا خصو هو اللي profiter بال vacances، هو اللي خصو يبروفيتي بالتقاعد. انا ان شاء الله يا رب العالمين يسخر لنا في الصحة والسلامة وصلنا حتى انا للتقاعد بحال الوالد ديالي. ربي سبحانه وتعالى الحمد لله راه رزقني اسحاق، ان شاء الله حتى هو يدير اللازم، ما كاين غير سير الله يجيب التيسير.